السلام عليكم ورحمة الله. اليوم ان شاء الله في هاد لا لوسون غنبداو نشوفو العملية ديال المونتاج فيديو سور لا تايم لاين ديالنا. الوغ سبق لينا في الحصص اللي فات درنا لو ديروشاج، درنا شرحنا tout ce qui concerne la création ديال une séquence. Maintenant reste à monter les éléments ديالنا. Alors je vais passer le chutier اللي فيه لي بيرول. Déjà عندي un plan هو الأول. Je vais le supprimer غنبدا من الأول complètement. Alors par exemple je vais commencer بان plan من هادو. Je visionne كتبان لي هذا مزيان. Je vais le glisser sur ma timeline. Alors في timeline عندي لتحت ici ان زوم كيسمح لي انني نزومي في التايملاين ديالي ولا نديزومي. هاد لو زوم ولو ديزوم هي لو راكورسي بلس اي موان، بلاش كوموند، جوست بلس اي موان كتزومي وكديزومي. الوغ خديت هاد لو بلان الاول ديالي مثلا، غناخد ان اوتر بلان هذا مثلا، celui-là par exemple. Très bien. Alors ce sont des opérations عاديين. Supposons par exemple هاد لو بلان ديالي هذا بغيت نانسيريه بينات هاد الجوج هادو ici. يجي بينات لو بلان الاول وبينات البلان الثاني كوم سا. بغيتو يجي فين كاينه لا تيت ليكتور دابا. الا هزيت هاد لو بلان عادي ما درت معاه حتى شي راكورسي، لوبيراسيون اللي غادي يدير سي كو il va écraser داكشي اللي تحت منه. باش يزيد يبان لكم مزيان شنو كيوقع غندير عليه كليك دغوا وغادي ندير فيه اون كولور ليبيلي ونعطيه اون كولور باينه باش يبان لينا شنو كيوقع. لاحظوا هاد لو غوز هذا فاش كيجي فوق من هادوك لي بلان اللي تحت منه كي اكرازيهم كيحيدهم في خطره. لوبيراسيون في ادوب بريمي سميتها رومبلاسي، كي رومبلاسي هذاك يعني كيحيدو في خطره. مثلا الا درت هادي بحال هكا وحيدتها ما غاديش تلقى تحت من هذيك صافي محاها في خطره ما بقاتش كاينه تماما. الوغ باش نانسيري كناخدها وقبل ما كنطلق يدي من لا سوري كنبقى بارك على لا توش كوموند في الماك، كونترول في الويندوز. الا بقيت بارك على كوموند ولا على كونترول في الويندوز كيبانوا ليا واحد السنينات، وفاش كنطلق يدي وخاصك تطلق يديك من لا سوري قبل ما تطلق يدك من الكلافي. خلي يدك بارك على كونترول ولا كوموند وطلق يدك من لا سوري هي الاولى. دير هذيك لوبيراسيون دانسيرسيون. هاد لو بلان هذا بالغوز الى بوسي لا تايم لاين وجا هو بينات هادوك لي دو بلان اللي انا حطيتو بيناتهم. وبيان سور كان ممكن ان ندير لانسيرسيون حتى في وسط ان بلان، يعني مثلا بلا ما يكون كاع عندي اون كوب. الا درت كوموند بحال هكا وطلقت غادي يقطع هذاك لو بلان سور دو وغادي يجي هو في وسط منه. يعني لانسيرسيون تقدر تجي سور ان سول كليب، سور ان سول كليب. الا حطيت بكوموند كان انسيري وكنقسم غادي نقطع هذاك لو كليب، غيتقطع النص غيبقى هنا والنص غيمشي من هاد الجهه وهذا غادي يجي بيناتهم. جو في لانسيري كوم سا. هادي من لي زوبيراسيون اللي هما فريكامون اوتيليزي في المونتاج فيديو كيل كو سوا اللوجيسيال. يعني كنحتاج ان ان بلان يجي بينات دو بلان. بوي باغ اكزومبل en visionnant مثلا j'ai décidé ان لو بلان هذا يجي قبل من هذا. alors je veux permuter l'emplacement ديالهم، واحد يجي قبل من الاخر. alors باش ندير هاد لوبيراسيون الا هزيت هادي بلا ما درت حتى شي راكورسي عندنا نفس المشكل، سي il va écraser il va la supprimer complètement. باش نقدر نيشونجي لومبلاسمون ديالهم، باش نقدر نبدل البلايص ديالهم واحد يجي قبل من الاخر، غندير هاد العمليه اون ابويون سور لا توش كوموند ولا كونترول، نفس لا توش اللي درنا بها لانسيرسيون. الا درت هاد العمليه او انا بارك على كوموند كوم سا غنبدل البلايص ديالهم واحد غادي يجي قبل من الاخر. هاد العمليه ديال نبدل لومبلاسمون ديال لي كليب ديالي بكونترول بعض الخطرات على حسب فوقاش كتبرك على كونترول يقدر يعطيك بحال هاد المنظر هذا، سي كو كتبقى هاد لا بارتي خاويه. سي با غراف، جوست غدير كليك دغوا سوبريمي اي راكوردي باش تسد هذيك البلاصه اللي كتبقى خاويه. من بعد ما حطيت لي كليب ديالي سور لا تايم لاين، دي مانيبيولاسيون اللي تقدروا تحتاجوهم او نيفو ديال التايم لاين. لو زوم هضرنا عليه، كنكبر ولا كنصغر. وعندي هنايا هاد البليصه هادي حدا هاد العين الا درت عليها دوبل كليك il va déployer la piste vidéo numéro 1. Même chose sur la piste audio. Double clic, il va la déployer. L'affichage
بيرسونيلمون انا كيعجبني نخدم بهاد الطريقه هادي، ماشي هكا. كيعجبني ندير دوبل كليك ونديبلوي لا بيست فيديو ديالي. كيعطيني في الاول اون مينياتور كتبين ليا لو ديبي ديال لو كليب ديالي باش كيبدا كومسا كنعرف لي بلون ديالي كل واحد شنو فيه. دابا فاش كيكون عندي دي كليب سور لا تايم لاين كيولي عندي هاد لو مونيتور اللي على اليمين هو اللي كنشوف فيه لو مونتاج ديالي. دابا الا درت لا بار ديسباس باش ندير بلاي، لو ريزولتا ديال لو مونتاج ديالي كنشوفو في لو مونيتور اللي سميتو لو مونيتور بروغرام. كنستعمل لا بار ديسباس بور بلاي اي بوز، وكنستعملو لهاد الغايه كاع داكشي اللي شفنا في لي لوسون اللي فاتو، جي كا اي ال لي توش دو بلاير اللي كاينين هنايا تا هما. تقدر دير بلاي ستوب ايماج avant image arrière، des choses رحنا déjà هضرنا عليهم في les leçons précédentes. alors دابا كنتفرج، supposons par exemple en visionnant دابا مثلا la vidéo ديالي j'ai décidé par exemple ان هاد لو بلان هذا بغيت نقص منه. alors l'opération العاديه هي انني كنجي l'extrémité، جو في زومي باش يبان لكم، غنجي l'extrémité ولاحظوا انا دابا عارف فين باغي نوقف. باش عارف فين باغي نوقف لو مومون اللي انا كنت كنتفرج، وهنا قلت بانني غادي نحبس ان سيغتان مومون ايسي. ها هي لا تيت د ليكتور ديالها هي واقفه، هي هادي. دابا هنا هاد البلاصه اللي فيها لا تيت د ليكتور هي ليماج اللي كنشوف انا هنايا. الوغ هادشي اللي بقى زايد ما بقيتش بغيتو انايا. شنو كندير؟ كنجي ليكستريميتي بحال هكا لهنايا الاخر بلا حتى شي راكورسي اي جو تير. il va effacer هاد لا بارتي، كينقص منها كيقطعها وكيرجع لو كليب ديالي كيسالي هنايا. هاد لو فيد هذا كندير عليه كليك دروا سوبريمي اي راكوردي، او لا نكليك عليه وندير سوبريمي في الكلافي حتى سوبريمي في الكلافي كتافاسي هذاك لو فيد. الا بغيت نقص وبلا ما نخلي هاد البلاصه هادي خاويه وبلا ما نضطر اشاك فوا ندير سوبريمي اي راكوردي، فاش كنجي هنا في ليكستريميتي وقبل ما نجر كنبقى بارك على لا توش كوموند في الماك، كونترول في الويندوز. ولاحظوا واحد الحويجه مهمه جدا في هاد كوموند ولا كونترول. كوموند ولا كونترول هنايا في هاد لو كوان انفيريور، ماشي فوق الخط. فوق الخط كيعطينا ان اوتر اوتي. ما تجيش فوق لا كوب ودير كوموند ولا كونترول، لا، حدا لا كوب ايسي في الجنب ديالها. هنا كتكليكي كيعطينا لا كولور ديجا اون جون فوالا. ودابا فاش غادي نجر ونطلق غادي نقص داك لا بارتي اللي انا ما بغيتش، او ميم طون il va ramener toute ma timeline à gauche بحال هكا. غيجر كلشي باش ما يخليش داك لو فيد. فوالا لا ميم شوز، غنبقى بارك على كوموند كنكليكي اي جو تير باش ما كيخليش ليا هذاك لو فيد. فوالا مثلا هنا عندي هذاك لو موفمون ما زوينش. هاد لو بلون هذا دابا ديالي انا جي ديجا درت فيه انبوت و اوتبوت. هاد انبوت و اوتبوت سي با ديفينيتيف، باقي عندي الحق نجي ونكليكي ونجر. واخا انا درت انبوت اي اوتبوت هنايا ها هما في التايم لاين ديالي، الا لقيت بان لو انبوت و لو اوتبوت ما كانوش صائبين باقي عندي الحق نقصر، شفناها، ولكن باقي عندي الحق حتى نزيد في لو بلون ديالي. je vais visionner وغادي نقص من لهنا. بقات هذه خاويه، يا اما نجرها ونحطها يا اما سوبريمي اي راكوردي. دابا غنديرها بكوموند باش ما نخليش ديك البلاصه خاويه. ce n'est qu'une question d'habitude. je vais visionner mon montage و j'aimerais مثلا بينات هاد لي دو بلون ندير شي بلون اخر. الو طريقه اخرى باش نديرو هاد العمليه، باغ اكزومبل انا هاد لو بلون هو اللي عجبني بغيت نجيبو بينات هاد الجوج. غندير دوبل كليك فوالا باش نشوفو هنا، وباش يبان لينا عاوتاني المنظر ديالو غنبدلو لا كولور. وهنا فوالا نقدر ناخد اي او ونقدر نهز لو بلون ديالي من هنا من لو مونيتور سورس نيشان. كنكليكي وكنجر لتحت، وكما قلنا كندير كونترول ولا كوموند في الماك pour insérer. Très bien. Je vais annuler, commande Z pour annuler. وهنا في le moniteur source عندنا d'autres fonctionnalités. غنكبر شي شويه لو مونيتور باش يبانو لنا quelques boutons ما كيكونوش باينين الا كان لو مونيتور هكا صغيور. كاين عندي دو بوطون هنايا ما كاينينش ما باينينش حتى كنكبر شويه لو مونيتور هما عاد بانوا ليا.
هاد لي دو بوتون فيهم l'option insérer et remplacer وعندهم دي راكورسي زويونين فيرغول et point virgule. Mais هاد les fonctionnalités اللي هنا يعني soit à travers les boutons soit à travers les raccourcis ديالهم nécessite au préalable أنني يكون déjà j'ai bien positionné ma tête de lecture là où je veux insérer ou bien remplacer. دابا مثلا إلا بغيت la tête de lecture ديالي تجي هنا يا إما غنديرها manuellement يا إما غادي نديرها بلي touche flèche haut flèche bas. Alors la touche flèche bas كتزيد ليا la tête de lecture ديالي لقدام la flèche de clavier haut كترد ليا la tête de lecture ديالي en arrière ولكن كتمشي من point de montage لpoint de montage كتنتقل هذيك la tête de lecture من قطعة لقطعة من كوب لكوب flèche bas de clavier et flèche haut de clavier كتزيد ليا la tête de lecture من قطعة لقطعة. Alors quand je positionne دابا la tête de lecture ديالي هنايا correctement وحتى إلا درتها مانيوالمون كان خصني نكون بارك على shift فاش كنحرك كندير shift pour activer هذاك لو snap باش ناكتيفي هذاك لو ماغنيتيزم باش تلصق لا تيت دو ليكتور في داك لو بوين دو مونتاج ديالي. الوغ دابا وي نقدر ندير سوا لو بوتون سوا لو راكورسي ديالو ça va l'insérer au moment ديال la position ديال la tête de lecture ديالي. تا هادي c'est une manière de travailler l'insertion ou là le remplacement يعني عاوتاني إلا كنت في الآخر ودرت remplacer غادي يحطها في الآخر. Je vais effacer هاد l'opération هادي. وفريمون اللي كيعجبني أنا بزاف هاد l'opération هادي c'est l'utilisation ديال le raccourci virgule و point virgule. هادو هما اللي زويونين هنايا. وهاد virgule et point virgule كيخدموا حتى مع لي بلون اللي كيكونوا هنا. لاحظوا هاد لو بلون اللي فيه incrustation sur fond vert غندير I et O ومن موراها virgule il va l'insérer هنايا فين كاينه لا تيت ليكتور ديالي. تري تري براتيك هاد لي دو راكورسي اللي هما virgule et point virgule. Je vais remettre هاد لو بلان ديالي باسكو بغيتو. فوالا كيما قلنا يا اما نجر مانيوالمون ولا بغيت ندير لانسيرسيون غندير معاها لا توش كوموند يا اما كنحط لا تيت ليكتور ديالي في البلاصه اللي بغيت نانسيري فيها وكنستعمل يا اما لو بوتون يا اما لو راكورسي ديالو. بارفي. دابا غادي ندوز نشوف les interviews ديالي. alors les interviews ديالي غادي نرجع le projet وغادي نشوف interview ITW غندير دوبل كليك على لو دوسي اللي فيه les interviews غتلاحظوا غيتحل ليا un nouvel onglet وغادي نبدا بلي زانترفيو ديال اود. انا هاد لي زانترفيو ديال اود كنت ديجا بريباريتهم في ان دوسي سميتو اود فافوري حتى هي عاوتاني غندير ليها دوبل كليك باش نحلها. ها هما هي اود فافوري. عندي جوج ديال القطات غناخد الاولى ونحطها هنايا وغادي ناخد الثانيه وغادي نحطها هنايا. غادي نسمع la partie interview. Je l'ai déjà préparé dans une leçon précédente. نسمعي شنو عندي. Au départ, on l'a monté à deux pendant 1 an et Voilà. عندنا هاد le problème ici. Au départ, on l'a monté à deux. هاد لو سو ديماج هذا كيتسمى ان فو راكور ما مقبولش تماما في المونتاج فيديو انه يكون عندي بحال هاد لو سو ديماج. فوالا. الوغ هنا غادي نستعمل بسكون نابيل لي بلان دو كوب. الوغ لو بلان دو كوب غادي نرجع لي بيرول ديالي هنايا. فوالا غادي نقلب على فين عندي بيرول. ها هما شويتي سميتو بيرول وغادي نشوف مثلا ناخد هادي دوبل كليك. هي ديجا عندي بوين دونطري بوين سورتي وهنا نقدر انني نكبر واحد شويه باش يبان لينا. وهنا نقدر انني ناخد من الوسط وفي هاد الحاله غادي ناخد لا فيديو اي لوديو وممكن نستعمل هاد لو بوطون هذا غيسمح لي ناخد كو لا فيديو. فوالا. Au départ, on l'a monté à deux. وليدي ديال لو بلان دو كوب هي انني غادي نجيبها ونحطها في لا بيست نيميرو 2 لا بيست اللي الفوق. الوغ هنا عندنا لا لاحظتو لا بيست نيميرو 1 وعندي لا بيست فيديو 2 و 3 وبيناتهم واحد العلاقه ديال لا سوبربوزيسيون سي كو لا بيست الفوقانيه كتدرق اللي تحت منها. دابا حنايا كنشوفوا لو كونتوني ديال هاد لو بلان وما كنشوفوش هادشي اللي من تحت. هاد الفوقانيه مدرقه اللي تحت منها. لاحظوا
غادي يبدا تسمع اود 3 ans à peu près. Au départ, وفاش غادي يبدا هاد لو بلان اللي on من l'a الفوق غادي monté à يدرك. 2 pendant وهنا صلحنا داك المشكل ديال داك لو سو ديماج. ليدي ديال البلان دو كوب هو انه كيجي باش يدرك هذيك لا كوب اللي هنا. Au départ, on l'a monté à 2 pendant 1 an et demi. Voilà. Alors, غادي نشوف un autre plan par exemple نستعملو مثلا celui-là. وهنا غادي نلفت الانتباه لواحد الحويجه اللي هي هاد لي بوطون اللي بالبلو هادو اللي هنايا، هاد لي ريكتانغل بلو. نشرحوا لاش كيصلحوا. هادو بجوجهم كيديروا لنا عمليه ديال لو سيبلاج. ils vont activer ce qu'on appelle les pistes de cible. غير هادي عندها علاقه بهادشي اللي باقي في البروجي واللي كيكون في لو مونيتور سورس، وهادو كي اكتيفيو كي ديزاكتيفيو لو سيبلاج par rapport les opérations qui se déroulent au niveau de la timeline. انا غادي نعطيكم لي زيكزامبل باش تفهموا مزيان. par exemple هادي بغيت نحطها ici en haut en utilisant هاد لو بوطون هذا insérer ولا remplacer. bien sûr غندير remplacer باش ما يقطعش ليا لو مونتاج ديالي. غادي ناخد هاد remplacer غادي تجي فوق اود، ما بغيتهاش انا، بغيتها تجي هنا في لا بيست نيميرو 2. الوغ شنو خصني ندير؟ خصني نجي هنايا ونكليكي على بيست نيميرو 2. هنايا كنكليكي عليها، باقي واخا سميتها في 1 ولكن ولات مقابله مع في 2. دابا الا عاودت لوبيراسيون remplacer l'insertion ولا le remplacement يعني le contenu ديال المونيتور غادي تحط في لا بيست سيبل هادي. ميم شوز كو لوديو. دابا هنا راه تحط لا فيديو تحطات هنا ولوديو ديالها جا هنا. علاش؟ لانني نسيت هادي هنا، كان خصني حتى هي نحيدها. الوغ جو في انولي. ودابا لا عاودت وي غادي ياخذ ليا لا بيست نيميرو piste vidéo numéro 2 et la piste audio numéro 2. Très bien. Je vais remettre هادو البلايصهم. Alors franchement هاد les opérations قليل فاش كنستعملهم، لان فريمون هي اسهل واحسن طريقه هي انك تكليكي وتجليسي وتحطو سامبلومون. بغيتي لا فيديو اي لوديو ديرها بحال هكا، بغيتي هي لا فيديو كتهزها بوحدها. وفاش كتكون كتخدم مانيوالمون هادو ما كيبقى عندهم حتى شي دور، يعني حطها في 3 في 4 في 5 سي با غراف. ولكن عندهم واحد لو كومبورتمون ان بو سبيسيال وفريمون سي ان بو بيرتوربون. سي كو الى مثلا هاد 21 كانت محيده كومبليتمون لسبب من الاسباب، tu l'as oublié comme ça décoché. Ça pose un sérieux problème. c'est que دابا سوا نخدم من المونيتور سوا نخدم من البروجي، الا هزيت شي حاجه كيعطيها ليا بلا فيديو تماما. عندي ما كاينش تماما الفيديو. هانتوما غنزومي باش يبان لكم لو سين اللي كيعطيني كيقول لي انتردي، ما كاينش كاع لا فيديو بحال اللي مصوره بلا لا فيديو. كاين لوديو، لا هبطتي يد لتحت غنلقى لوديو كاين. علاش؟ لان باقي عندي A1 شاعله. وكذلك عاوتاني الى خليت في 1 وقصت A1 بالخطا عاوتاني غتهبط لك لا فيديو بلا لوديو. فوالا دا سا بوز بروبليم. الا كانوا شاعلين بجوج ما كاينش المشكل، حط فين ما بغيتي. والا كانوا طافين بجوج حتى هي ما كاينش مشكل، حط فين ما بغيتي. اللي خايبه هي ان تقاس وحده فيهم، تكون وحده فيهم طافيه. في هذه الحاله يا اما لا فيديو ما غاديش تحط يا اما لوديو ما غاديش تحط. لو دوزيام تيب دو سيبلاج اللي كاين هو اللي قلت لكم عليه، لو سيبلاج او سان ديال لا تايم لاين، يعني او سان ديال لي زوبيراسيون اللي كيكونوا في التايم لاين. مثلا انا سوبوزون ان هاد 3 ديال لي بلان بغيت ندير لهم كوبيي وندير لهم كولي في هاد لا بيست هنايا فوق الانترفيو ديال اود. الوغ شنو ممكن ندير؟ نقدر نسيليكسيونهم هكا بثلاثه وندير سوا كوموند سي كونترول سي في الويندوز، او لا اديسيون كوبيي، او لا كليك دروا كوبيي. وهنا فاش غنبغي ندير كولي هنا سي لو رول ديال هاد لي سيبلاج اللي كاينين هنايا. دابا الا درت انا كونترول في عادي غادي تجي فوق لا بيست نيميرو 1. ماشي داكشي اللي بغيت، انا بغيت تجي في لا بيست نيميرو 2. الوغ هنا خصني نجي ونسيبلي 2. غنجي نزومي باش يبان لكم. خصني نسيبلي 2 ونديزاكتيفي ال 1. فوالا دابا الا درت كوموند في كونترول في في الويندوز il va coller هنايا. عندي باقي ان بروبليم ديال لوديو. الوغ او نيفو ديال لوديو غنحيد عاوتاني لوديو من ال 1 وغادي ندير كونترول في. فوالا الوغ هادو كيديروا ليا لو سيبلاج
au niveau des opérations اللي كيكونوا في وسط التايملاين ديالي. à chaque fois تكون عندك un raccourci pour une commande وبغيتي دار على واحد البيست معينه، راه بالعقل خاصك ضروري تقول لادوب شمن بيست انت باغي تخدم عليها، لان انت فاهم ادوب راهي لوجيسيال ما غيفهمش. فاش كتكون كتخدم مانيوالمون ما كاينش المشكل، كتحطها فين ما بغيتي. ولكن فاش كتكون كتخدم بدي راكورسي بحال هاد لو فيرغول لو بوين فيرغول كونترول سي كونترول في دوطخ كوموند غنشوفهم من بعد بحال لو كوموند كا، هادو كلهم خاصهم ضروري تبريسيزي quelle piste tu vas utiliser مع هادوك les raccourcis. كتطفي اللي بغيتي وكتشعل اللي بغيتي. Alors je vais annuler هادشي اللي درت، كان هي فقط pour l'exemple. je crois que بارك علينا في هاد la leçon ديال اليوم، نكملو ان شاء الله الحصة الجاية.